بسم الله الرحمن الرحيم. يا قدوس يا سلام لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا بعيد يا قريب لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا هادي يا بادي لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المكلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيتي وارزقني وعافني واكفني ما همني. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك. يا قدوس يا سلام لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا بعيد يا قريب لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا هادي يا بادي لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المكلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيتي وارزقني وعافني واكفني ما همني. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عما سواك يا قدوس يا سلام لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا بعيد يا قريب لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا هادي يا بادي لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه يا رازق المكلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما همني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عما سواك يا قدوس يا سلام لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا بعيد يا قريب لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا هادي يا بادي لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك
وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المكلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيته وارزقني وعافني واكفني ما همني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين وارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل وارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. يا قدوس يا سلام لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا بعيد يا قريب لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا حكيم يا قديم لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا حنان يا منان لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا هادي يا بادي لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا طاهر يا مطهر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المكلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيته وارزقني وعافني واكفني ما همني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين وارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل وارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك.